شايفين الصورة اللي قدامكم ديت؟ صورة لعريس وعروسة في الفوتو سيشن بتاعهم في فرحهم. بس في حاجة غريبة اوي في الصورة ديت، وهو ان العريس واقف ورا العروسة، ناقصه حاجة مهمة جدا، وهي دماغه. ودماغه بسم الله ما شاء الله ماسكاها العروسة بتاعته. الصورة ديت اتاخدت عام 1925. تمام، ليه عروسة كان اسمها وليكن سماح، طبعا عشان نقول اسمها الحقيقي. وسماح ديت كانت بتحب عريسها ده حب مش طبيعي، كانت بتحبه جدا وكانت مستنية يعني جوازهم ده يجي بفارغ الصبر. يعني يوم فرحها ده اللي هو لقد هرمنا يا جدع. تمام، ويوم فرحها بقى وهي قاعدة ومبسوطة وبتتمكيج وكده، صاحبتها الانتيم راحت دخلت عليها وقالت لها الحقي انا لسه قافشه الواد جوزك، او اللي هو هيبقى جوزك يعني، مع واحده في السرير في اوضته. فراحت سماح خدت نفس كده، قالت لها بصي انا هتجوزه يعني هتجوزه، بص مهما يعمل ايه هتجوزه يعني هتجوزه، كاني ما سمعتش حاجه. زغرتنا، مكياجنا، صورنا، هنكمل زي ما احنا. وبالفعل كملت الفرح واتجوزته. وجه وقت الفوتو سيشن بتاعهم، وهم طبعا دخلوا القاعة اللي هيتصوروا فيها، والناس بتسيبهم يدخلوا لوحديهم عشان بقى خصوصية عريس وعروسة، يمكن عايزين يتصوروا صورة كده ولا كده كده يعني. وراح الفوتوغرافر دخل عليهم بقى عشان يبدأ يصوروا. واول ما الفوتوغرافر دخل راح فجأة رقع بالصوت، في ايه يا عم مالك؟ الفوتوغرافر داخل عليهم وفجأة شاف العروسة اللي هي سماح واقفة كده بمنتهى الفخر اللي موجود في الدنيا كله، وعريسها واقف وراها وهي سندقي على الحيطة، ولكن الولا من غير دماغ. ويبص يشوف دماغه فين، لقى سماح ماسكه دماغه كده. وراحت قالت له انت هتصورنا وهتصورنا بنفس الشكل ده، ولو ما صورتناش انت هتحصل، وبص يعني ايه بقى انت حر بقى. فطبعا الفوتوغرافر في موقف زي ده يعني هيعمل هنا يعني اكيد مش هيستغنى بحياته يعني. وراح نفذ الكلام وراح صورهم وعمل الفوتو سيشن. وهو طبعا كان خلاص عمل بيبيع على نفسه. وبعد ما هو خلص، اول واحده دخلت عليهم طبعا مين؟ صاحبتها الانتيم. اول ما شافت المنظر ده قدامها راحت رقعت بالصوت. فالناس بقى اتلموا على صريخ صاحبتها دي. بس عقبال ما الناس جت بيبصوا كده لقوا الاوضه ما فيهاش غير العريس المقتول ده. طب فين العروسه سماح؟ فين؟ فجاه اختفت. فص ملح وداي، فجاه ما بقتش موجوده. الناس تدور، البوليس جه يدور عليها، اهل العريس اللي ابنهم مات يوم فرحه وما لحقوش يفرحوا بيه ده يدوروا عليها، كل الناس يدوروا. فجأة سماح دي اختفت، زي ما يكون الارض بلعتها، ما بقتش موجودة. قعدوا يدوروا عليها كتير قوي مفيش فايدة. بس اللي كان اغرب في القصة دي وهو ان بعد يومين بالظبط من الحادثة دي يكتشفوا ان الفوتوغرافر اللي صورهم وعمل الفوتو سيشن ده لقوه مقتول في شقته بعدها بيومين بالظبط. والاغرب ان هم لقوا الصوره اللي هو صورها، اللي هي الصوره ديت، مرميه جنبيه، محطوطه جنبيه. ومن هنا طلعت اشاعات كتير قوي بقى. في اللي يقولك ان دي روح سماح سكنت الصوره وهي اللي اتخلصت من الفوتوغرافر، ولعنة سماح بقت منتشرة في القرية، واي راجل هيفكر انه يخون مراته لعنة سماح هتطلع عليه. دي اول اشاعة طلعت، خاصة ان سماح اختفت تماما ومحدش لاقينها. الحاجة التانية بيقولوا ان سماح هي اللي قتلت الفوتوغرافر، لانه اكيد عارف حاجة معينة مش عايزة يقول عليها، فعشان كده راحت قتلته. وكلام كتير جدا انتشر، ولكن بسبب فكرة ان الحكومة قعدت تدور على سماح كتير قوي وتعدي السنين وسماح دي مختفية، اللي هي الاشاعة الاكبر اللي انتشرت في القرية فكرة ان سماح روحها دخلت في قلب الصورة وسكنت الصورة، وان القرية بقت ملعونة، والرجالة بقت تخاف جدا من فكرة ان هم يخونوا مراتاتهم، خاصة ان الناس عرفت خبر ان سماح اكتشفت خيانة جوزها قبل فرحهم ببضع ساعات. ومين اللي قال كده؟ صاحبتها الانتيم بعد ما اكتشفت اللي حصل لسماح وان هي قتلت جوزها وان هي اختفت، قرت بالحقيقة وقالت ده انا دخلت على سماح قبلها بكام ساعة اقول لها ان انا شفت جوزها وهو بيخونها، فيمكن ده السبب اللي خلاها تقتله. فبقت القرية كلها بقى خلاص انتشر حواليهم فكرة ان سماح ولعنة سماح، وان هي
روحها دخلت في قلب الصورة، حتى الصورة ذات نفسها الناس قطعتها وحرقتها، واي نسخ من الصورة ديت كانت بتتقطع وبتتحرق. ناس بقت خايفة جدا من القصة ديت، والرجالة بقوا خايفين جدا من فكرة ان هم ممكن يخونوا مراتاتهم او حبيبتهم او خطيبتهم، يعني جت بمصلحة كده ايه، بس بطريقة يعني مش الطف حاجة، مصلحة بس مش الطف حاجة. المهم تعدي الايام والسنين والناس اصلا نسيت القصة ديت بسماح، باللي جابوا سماح وخلاص، والجنريشنز اجيال جديده بقى جت وكده، ويعدي 100 سنه 100 سنه كاملين على الحادثه دي، اللي هو نوصل لعام 2025. وفي شاب جميل كده قطقوط كده، يعني ولا بيه ولا عليه ولا يعرف اصلا اي حاجه عن القصه دي، ماشي كده بيتمشى وفجأة شاف صورة واقعة على الأرض فلفتت انتباهه، فبيمسك الصورة دي كده ويبص عليها ويكتشف ايه ان هي دي الصورة اللي احنا بنتكلم عنها، بس هو طبعا ما يعرفش القصة، فافتكرها صورة غريبة قوي، صورة غريبة جدا. فأول حاجة جت في باله قالك أكيد الصورة دي ايه، ذكاء اصطناعي أو متفبركة، بس بيبص لقى تاريخ الصورة مكتوب 1925، صورة أبيض في أسود كده. فقال لك الله، ما هو وقتها ما كانش فيه ذكاء اصطناعي، وبعدين الصوره باين عليها قديمه جدا، يعني شكلها فعلا اتعملت في 1925. طب ايه قصه الصوره دي؟ المهم الصوره ايه لفتت انتباهه وكده، وفضل يبص في الصوره كتير ويبص لسماح كتير، وراح خد وحط الصوره ايه في جيبه وروح البيت بتاعه، وعادي خالص ساب الصوره ديت في اوضته ونام. قلق كده في نص اليوم، قلق عادي اللي هو قايم يشرب ميه يدخل الحمام زي اي انسان طبيعي، بيبص كده لقى مين بقى؟ لقى سماح بنفس فستان الفرح بتاعها اللي موجود في الصوره، وهي قاعده له على السرير. صحي كده من النوم، اللي هو نايم كده على السرير، صحي كده لقى سماح قاعده قدامه كده. طبعا الواد يعني ايه مات من الصدمه، ما ماتش يعني، بس اللي هو الخضه كانت، انتوا عارفين طبعا الخضه كانت مالها. المهم فهو مش قادر يتمالك اعصابه، ايه ده انا اكيد بحلم. قعد يغمض عينه ويفتحها كذا مره، شايفها ايه قدامه ما بتتحركش. جاب الصوره كده وعمال يبص، دي نفس اللي في الصوره. انت مين يا ست؟ انت عايزه مني ايه؟ المهم لاحظ ان سماح او العروسه اللي هي في الصوره عماله تحاول تتكلم وتصرخ، كانها عايزه تتكلم معاه بس مش قادره، زي ما يكون صوتها مش موجود، عايزه تقول له حاجه، عايزه تحكي له حاجه، بس ايه مش عارفه. المهم فضل كده كتير لحد ما هو ولع النور، فجاه بيبص لقى ايه شبح سماح ده ايه اختفى، ما بقاش موجود. المهم الواد طبعا يعني ايه شعر ايده وقف من الخوف، وقعد يقرأ قرآن كتير ويشرب ميه ويهدى، وايه اللي بيحصل ومش فاهم وفي ايه. موضوع كان مخيف جدا. راح بص كده ايه للصورة تاني وقال لك بس الصورة ديت وراها حوار، خاصة ان الشاب ده، تعالوا كده ايه نديله تعريف بسيط كده عشان نعرف هو مين. شاب عادي عنده 27 سنة، كان متخرج من كلية اداب، يعني لو عايش حياة طبيعية خاص، خرج من كلية اداب وبيشتغل حياته عادية خاص، بس كان بيحب جدا افلام الرعب، خاصة اللي هي متاخدة من قصص حقيقية، والموضوع ده ايه كان بيشغل تفكيره شوية يعني. فقال لك لما شاف الصورة وشاف انه حصل له حاجة زي كده، قال لك بس الصورة ديت وراها حكاية، وانا هعرف الحكاية ديت، مش يمكن دي تبقى بعد كده تبقى فيلم مستوحي من قصة حقيقية وابقى انا المخرج بتاعه، ويا لهوي على كمية الفلوس ايه اللي هكسبها. المهم الشاب ده كان اسمه ايه، خلونا نديله اسم، مثلا سامح مثلا يعني. المهم سامح قال لك ايه بقى، تخيل كده، قاعد يتخيل الفلوس وهي عماله تترمي عليه، وقال لك بس دي هتبقى فتحه خير عليا قوي، وقعد يدور على مصدر الصوره ديت، يدور على النت، يدور في كل حته لحد ما يعرف قصه الصوره ديت ان هي حصلت في القريه فلان الفلاني، تمام. وراح بنفسه القريه فلان الفلاني، وبدأ يسأل الناس هناك، بس الناس خلاص عدى عليها 100 سنة، فالناس مش عارفة، لحد ما قدر يوصل اللي هو ايه لعمق القرية كده. ابتدت الناس انا جدي حكالي على القصة دي، ده حصل فيها 1 2 3. المهم فسامح قالك سماح اكيد ما اختفتش من لا شيء، واكيد يعني دي مش واحده فجره يعني بان هي تختفي من الحكومه وفي لمح البصر في ثواني ده عقبال ما الناس دخلت، اكيد في حاجه ورا الموضوع ده، وان هي تظهر لي وتبقى مش قادره تتكلم في الموضوع ده وانا هعرف ان ورا الموضوع ده وانا هعرفها. خاصة انه كمان قعد يفكر كده في الموضوع، يقولك طب لو سماح عملت جريمة كاملة متكاملة وقتلت الفوتوغرافر عشان زي ما الناس بتقول يعني ان هو عارف حاجة هي ما رضيتش يقولها، طب ما قتلتش صاحبتها ليه؟ صاحبتها الانتيم اللي هي اصلا حكت القصة، اللي هي احنا عارفين القصة دي من على لسان صاحبتها.
ليه ما قتلتهاش؟ طيب ايش ضمننا ان صاحبتها قالت القصة حقيقية؟ مش يمكن صاحبتها لعبت في الموضوع؟ مش يمكن صاحبتها ليها دي القذر في القصة دي؟ مش يمكن القصة اساسا ليها محور مختلف تماما؟ فبدأ يدور ورا سجلات صاحبتها دي، يدور ورا سجلات سماح وصاحبتها الانتيم وجوزها اللي اتجوزته كام ساعة دي، يدور على القصة الاساسية في المستندات القديمة بقى والصور القديمة، ويدور على كل حاجة، ويدخل على اللي هي المكان اللي بيبقى موجود في اي قرية كده بيبقوا محتفظين فيه بالشرايط القديمة والصور القديمة والحاجات ديت والسجلات القديمة، وراح دور على السجلات بتاعة البت صاحبتها الانتيم وسماح وجوزها، يشوف بقى ايه القصة بدأت منين. قعد يدور كتير قوي، وفجأة كده ايه ظهر له صورة للبت صاحبتها الانتيم، نديها اسم مثلا عشان ما نقعدش نقول صاحبتها الانتيم، نسميها مثلا سميحة، متصورة صورة غرامية مع جوز سماح او الواد اللي هو ايه دماغه راحت دي. الله، الصورة مش صورة واحد وواحدة عادية، لا دي صورة غرامية. ده معناه ان كان في موضوع قذر ما بين سميحة وجوزها، يعني كان في حوار كده ايه مش ولا بد. المهم الوعد قعد يدور كتير قوي وهو متأكد، ده معناه يعني ده خط القصة بقى انه في حاجة كده ايه قذرة حصلت في الموضوع ده. يدور في السجلات مش لاقي حاجة، يدور في تاريخ سميحة، هل كانت مخطوبة للواد ده؟ ما كانتش مخطوبة، ما فيش اي حاجة، اهلها ما فيش اي حاجة. طب ايه اللي حصل لسميحة بعد كده؟ عاشت حياتها عادي خالص، اتجوزت وخلفت والدنيا زي الفل. يدور في كل حاجة ما يلاقيش اي حاجة، لحد ما راحت سماح او شبح سماح ظهرت له تاني، ظهرت له في الغرفة اللي هو كان قاعد فيها اللي هي فيها المستندات القديمة دي، وراحت هي برضو عمالة تحاول تصرخ او تتكلم ومش عارفة، وراحت شاورت له على ملف كده ايه قديم. ففتح الملف القديم ده كده لقى تاريخ او اللي هي العنوان القديم اللي كانت ساكنة فيه سميحة، اللي هو بيتها القديم، يعني عنوانها موجود ايه في المستند ده. وسماح قعدت تشاور له على العنوان، ففهم ان هي قصدها بان هو يروح على العنوان ده اللي موجود في القرية، وبالفعل راح على العنوان ده ولقاه بيت قديم قوي، على ما يبدو بان البيت فضل زي ما هو من ايام ما سميحة كانت ساكنة. فالولد اللي هو سامح لما وصل للبيت ده ودخل البيت قديم قوي ما تحصلوش اي تجديدات، فحاول يسأل كده الناس اللي حواليه هو البيت ده مرمي كده ليه يعني. راح قال له ده بيت كان عايش فيه واحدة زمان قوي هي وعيلتها، وبعد كده الواحدة دي اتجوزت وسابت البيت وعيلتها بعد كده ماتوا، والبيت فضل زي ما هو وايه وما اتباعش او ما راحش الحتة او اتساب زي ما هو يعني. وفي بيوت كتير قوي بالفعل موجودة بنفس الهيئة دي في القرية دي، يعني القرية ديت ما كانتش بتهتم بفكرة ان هم يعيدوا بناء البيت، خاص بيت قديم اهله الناس اللي فيه ماتت ملهوش ورثة فبيتساب زي ما هو، ما بيتعملهوش اعادة بناء او اي حاجة. وفي بيوت قديمة متسابة بنفس الشكل ده، فقالك بس فرصتي انا هدخل البيت القديم ده هدور يمكن الاقي في حاجة، اصل شبح سماح يعني ما ظهرليش من عدم، اكيد في حاجة جوه البيت ده. وبالفعل دخل جوه البيت، طبعا بيت قديم قوي يعني بنتكلم في 100 سنة او اقل يعني لحد ما بقى مهجور. فعمال يدور بيت قديم مفهوش غير فران بقى وحشرات وقرف، مفهوش اي حاجة ولا عفش صدى وعفن. فقعد يدور لحد ما وصل لأوضة على ما يبدو كده ايه بان دي كانت أوضة سميحة، اللي هو فيها حاجات كده ايه تبان ان دي أوضة واحدة ست. فقعد يدور فيها كتير قوي مش واصل لحاجة يعني. الله، طب في ايه بقى؟ وكمان الريحة والعفن ابتدوا ايه يخنقوه، فالواد بقاش طايق نفسه، فكان لسه هيسيب البيت ويمشي فقد الامل، لقى شبح سميحة ظهرت له تاني وقعدت تشاور له تحت السرير. فبيبص تحت السرير كده لقى فيه صندوق قديم، او بيفتح الصندوق لقى الصندوق ده فيه كشكول او دفتر، يعني دفتر مذكرات قديمة جدا. فبيفتح دفتر المذكرات ده كده لقى دفتر مذكرات سميحة، على ما يبدو ان سميحة كانت بتقعد تكتب المذكرات بتاعتها وتخبيها داخل الصندوق ده بحيث ان هي تفضل ايه سر ما بينها وما بين مذكراتها. فبدأ يقرأ مذكرات سميحة اللي سميحة كانت معترفة فيها وقايلة فيها على كل حاجة. سميحة بتبدأ القصة بان هي كانت على علاقة غرامية شديدة جدا بالولا اللي هو جوز سماح، تمام، وان هما اتنين كانوا بيحبوا بعض قوي ولكن في السر، وان هو ضحك عليها وحصل كده اي حاجات قليلة الادب
وان هي بقت حامل. وخلاص ايه يعني هو كمان ايه اول ما عرف ان هي بقت حامل بحها وما بقاش يسأل فيها اللي هو انت مع اتصرفي انت ايه لوحدك في المصيبة دي. وكمان قرر ان هو يتجوز صاحبتها سماح، وده لان سماح كانت بتحبه جدا وكانت مغرمة بيه بقالها فترة، وهي اصلا ما كانتش تعرف عن العلاقة الغرامية اللي ما بينه وما بين سميحة صاحبتها الانتيم، لان العلاقة ما حدش كان يعرفها غيرهم هما الاتنين وبس، يعني سماح شخصيا ما كانتش تعرف اي حاجة. وبعد كده الولد ده علشان ينتقم من سميحة اللي هو مش انت بتدبسيني، مش انت حملتي ودبستيني، طب ايه بقى انا هتجوز صاحبتك الانتيم اللي هي كانت هتموت عليا من فتره. وبالفعل راح اتقدم لسماح، وسماح كانت يعني في قمه سعادتها اللي هو اخيرا حب حياتي جه. وبالفعل هما الاتنين كان يوم فرحهم خلاص. فطبعا سميحة كانت عمالة تغلي، ده غير هي مش عارفة تعمل ايه في المصيبة اللي وطبعا بنتكلم في 1925 اللي هو يعني لو اتعرف كانت هتتقتل على طول. فتعمل ايه تعمل ايه؟ قالت بس انا هروح اقول لسماح ده انت ايه جوزك بيخونك، يمكن لما تعرف حاجه زي كده الفرح ايه يقف وما يتجوزوش. ولكن لما راحت قالت لسماح حاجه زي كده سماح خدت نفس طويل كده وقالت لك ايه انا هتجوزه يعني هتجوزه، مش مهم يخوني مش يخوني. بص سماح كانت ايه ميته على الواد قتيله اللي هو انا هتجوزه حتى لو ايه بيخون. فسميحة قالت ايه مفيش، طب اعمل ايه مفيش حل خلاص يعني هما هيتجوزوا. فراحت جت في بالها خطة الانتقام ودخلت عليهم وهم في بيتصوروا الفوتو سيشن بتاعهم او قبل وهم بيجهزوا قبل ما الفوتوغرافر يجي، ودخلت وهي اللي قتلت جوزها او قتلت الولد ده، هي اللي فصلت دماغه عن جسمه. ولكن قبل ما تعمل ده قطعت لسان سماح عشان ما تصرخش او ما تقولش اي حاجة. يعني هي دخلت عليهم انقضت فجأة قتلت لسان سماح، وبعد كده راحت شالت راس يعني قطعت راس الولد تاني يعني. طيب هي عملت حاجة زي كده ازاي؟ وطبعا في لمح البصر بسرعة جدا ان هي كان معاها زي شنيور تمام، فاول ما دخلت بالشنيور تيب بتيب فحتى ما لحقوش ان هم يتصرفوا او يعملوا اي حاجة، بحيث ايه انه ما يبانش حاجة يعني ما لحقوش. واحد دخل عليهم بشنيور فطبعا ما لحقوش هيعملوا ايه يعني، قطعت لسانها بسرعة قطعت دماغها بسرعة، فحتى سماح ما قدرتش ان هي تصرخ او تعمل اي حاجة. لما الفوتوغرافر جه شاف الوضع اللي قدامه، يعني الفوتوغرافر الوحيد اللي شاف الحقيقة لانه شاف صاحبتها الانتيم وهي واقفة وماسكة الشنيور والولا من غير دماغ وسماح من غير ايه لسانه مش عارفة تتكلم. فهي اللي راحت عدلتهم عدلت الزوج بان هو يقف وراها، وراحت قعدت سماح وخلتها ماسكة دماغ جوزها، وهي اللي اجبرت الفوتوغرافر بان هو يصور حاجة زي كده، وقالت له لو اتكلمت او نطقت اي حاجة هتحصلهم. وبعد ما خلصوا الفوتوغرافر راحت صرخت عشان الناس تيجي، وطبعا حكت للناس القصة المفبركة اللي هي قالتها في الاول دي، وقالت بان هي لسه داخله وشافت اللي حصل. وطبعا قتلت الفوتوغرافر بعديها بيومين علشان ما يقولش الحقيقه، يعني هو دلوقتي ساكت بس الله اعلم لما البوليس يضغط عليه اكيد هيقول الحقيقه. طيب سماح اختفت ازاي؟ قبل ما الناس تيجي هي مسكت سماح وراحت ايه خبتها في الاوضه، يعني كانت مخبيه في الاوضه نفسها. بس طبعا وسط الصدمه اللي الناس كانوا فيها ما عرفوش يعني او ما جاش في بالهم ان هم يدوروا في الاوضه نفسها، خاصه ان سميح قال انا شفت سماح وهي بتهرب في الحته الفلانيه. فطبعا كله جري على الحته الفلانيه، وراحت هي طلعت سماح. طبعا سماح كانت لسانها مقطوع فمش قادره حتى تصرخ او تقول للناس انا موجوده هنا. في وقت ما الناس كانوا بيدوروا على سماح في حته غلط، سميحه خدت سماح وراحت خنقتها وقتلتها وراحت دفنتها على طول، ولا من شاف ولا من دري. فعشان كده محدش عارف يوصل لسماح تاني. وده اللي كان مكتوب في مذكرات سميحة. وان سميحة بعديها بايام معدودة لقيت شاب عبيط كده قعدت تقوله ده انا بحبك او مش عارف ايه، واتجوزته ولبسته الطفل اللي هي كانت حامل فيه على اساس ان هو ابنه وكده. وطبعا كل حاجة كانت متوثقة في المذكرات. فالولد اول ما قرأ المذكرات ديت لقى سماح وهي قاعدة قدامه او يعني شبحها ظهر قدامه وهي بتبصله وعينيها مليانة دموع. فمن هنا عرف ان عشان كده سماح مش قادرة تنطق او مش قادرة تتكلم، وده لان هي لسانها مقطوع. وعرف ان هي ظهرت له مخصوص علشان هي عايزة روحها تهدى او روحها تهدى تركض في سلام يعني، وان الناس تعرف قصتها الحقيقية، لان اهل القرية كلهم خدوا ان سماح هي عنصر الشر في القصة. فمن هنا الولد كتب كتابه
عن القصة الحقيقية بتاعة سماح، ونشر الكتاب في القرية، والقرية كان عندها فضول جدا، خاصة ان هو حط الصورة ديت على غلاف الكتاب. وطبعا الناس اللي كانت عارفة القصة اصلا حكت للناس اللي ما تعرفش القصة، والقصة اعادت احيائها من اول وجديد. ولما قرأوا الكتاب عرفوا القصة الحقيقية. ده غير ان هو راح على الحتة اللي سميحة حفرت ودفنت فيها سماح، وعمل قبر او يعني دفنة لائقة لجثة سماح. ومن هنا القرية كلها عرفت القصة الحقيقية، وعرفوا ان سماح كانت مظلومة. هنا يا جماعة يعني نوصل لحاجة مهمة قوي، وهي ان الحقيقة دايما بتظهر حتى ولو بعد 100 سنة، حتى لو الشخص ده ذات نفسه مات وشبع موت، دايما الحقيقة هتظهر في يوم من الايام. وبس كده يا جماعة، دي كانت قصة النهاردة، اتمنى تكون عجبتكم. وطبعا ما تنسوش لو اي حد عنده قصة سواء من تأليفه او قصة قرأ في حتة او قصة حقيقية يبعتها لي على الانستجرام. وما تنسوش تعملوا فولو على الانستجرام وعلى التيك توك لو حابين يعني، وتفعلوا الجرس على اليوتيوب عشان لما انزل قصة جديدة توصل لكم.